السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير واموركم هانيه؟ واخا تعطلت عليكم، المهم دائما كاين الجديد. اول حاجه كنشكر حسنه شوب، الله يرضى عليها وتبارك الله عليها انها جات عندي بلا ما علماتني بلا حتى شي حاجه. انا كنت عندها في المحل ديالها ملي تقديت عندها، وقالت لي شنو نجي عندك، وجات عندي غفلاتني وجات، الله يجازيها بخير. وكنشكر الكليان ديالها اللي جاو من المحل وتقداو عندي وشرفوني. كنقول لهم بارك الله فيكم ومرحبا بكم، ومرحبا بلي زابوني ديالي ولي زابوني ديال حنان شوب، ديال الحسنه شوب، كلكم مرحبا بكم. وكنشكركم بزاف انكم كتجيو تقداو عندي وكتعاونوا معايا. بالنسبه للمحل راه كيتواجد مدينه قديمه الدار البيضاء السمر. بالنسبه للنمره التليفون هي 0661 57 24 97. بزاف الناس اللي كيقولوا لي ما كديرش العنوان. ان شاء الله غندير فيديو خاصه بالعنوان، ولكن صبروا عليا شويه. المهم بالنسبه كاين دابا الكره الارضيه، المعلومات التاريخيه اللي دابا تحلات وبدات. الكره الارضيه كتخليها بالظهر ديالك اون فاس معاك، كيبان لك الصوت على المدينه، كتهزي عينك كتبان لك واحد السمعه فيها مكانه. تحت منها كاين باب صغير، كتدخلي مع الباب الصغير على اليمين ديالك كتلقاي قهوه ديال الحوت. اللي سولتي في الدراري اللي خدامين تما غتقول ليه المحل ديال الامينه غادي يجيبك حتى لعندي، انا ما بعيداش منهم حتى بجوج دقائق ولا ثلاثه. هذا هو اللي كاين. بالنسبه للسلعه اللي كاينه اليوم جديده ان شاء الله، ديما الجديد والسلعه ديال الصوف والكغون طاي من الفوق. كاين هاد الكاب البنات، شوفوا كاين هاد الكاب هذا كان فيه الموديل داك العام ديال تركيا. هو دابا داير لك سبور خطير، شوفوا كيفاش داير. هانتوما شوفوا الموديل ديالو، كيجي طويل وكيجي عريض. هذا فيه تركب البنات، كيلبس حتى ل 46 حتى ل 46، ما فايتش 46. الثمن ديالو هذا 180 درهم. هذا البنات فاش كان كيدخل السلعه ديال تركيا كانوا دايرين ليه ب 150 درهم الا عقلتوا عليه. ها هو دابا 180 درهم. كاين فيه هذا اللون، كاين فيه الكري، شوفوا الكري بالحزيم ديالو. كاين البوردو، لا كاليتي ما تهضروش معايا فيها، كيجي زوين بزاف واللوينات خطيرين. وسبلوا وديو اللي خصها شي حاجه جيبها ليا من الاخر. هانتوما بوردو، كاين هاد البلو بالبلون. غتسمحوا لنا حد كيسدو دابا داكشي اش كتسمعوا شويه الصداع. دائما طاي ستوندار كتلبس من 40 حتى 46، والثمن 180 درهم. كاين هاد اللون هذا، هانتوما الثوب سخون البنات، راه ماشي بارد، سخون الثوب ديالو، راه غير هذا وبودي كل مونطي صافي. شوف ملي بغات تلبسو محلول كتخليه محلول، اللي بغات تسدو كتسدو. كاين هاد البيض بالكحل، هانتوما والثمن دائما 180 درهم، والطاي من 40 حتى 46 كيلبس. جا هاد الكاب البنات، شوفوا هذا البنات عا كتجيو كدير فوق الكتاف ديالك، كيجي زوين فوق جلابه، فوق رومي، فوق اللي بغيتي. هانتي كنتي لابسه جلابه غيجيك، كنتي لابسه غير رومي غيجيك، كتهزيه بحال هكا كتلوحيه على كتافك. وفيه العرض، هانتوما هاد الظهر ديالو. هذا طاي ستوندار، حتى شي وحده كتلبس 56 يجي قدا. الثمن ديالو 150 درهم. هانتوما كاين هاد اللون، كاين هاد اللون البنات، هذا صوف. شوف كاين هاد اللون تا هو، هانتوما هذا حتى 56 يجي قدا. كاين هاد اللون، شوفوا كاين البلو غوا،
وكاين هذا الموطار دائما الثمن 150 درهم، والطاي ستوندار كيلبس حتى 54. بالنسبه للتريكو اللي كيوصل حتى الركبه كيجي بحال الكسيوات البنات، ها نتوما دائما مع الكغون طاي كاين البلو مارين. شوفوا البنات هذا كيفوت الركبه، شوف مع لي كولون عندي في النوار، عندي بزاف الاشكالات، عندي الباط ديف، عندي كلشي. انا باغا ندير لكم حلقه خاصه بالسواري، دابا نوريهم لكم غير الفوق. هذا بلو مارين، هذا البنات خيط، هذا ما غلطش بزاف. كاين البنات اللي ما كيقدوش على الحاجات اللي سخونه، غير هذا كولون صافي، وكتجي ايفازي من التحت وعنده فتيحات من هنايا. اللي بغى يلبسها كسيوه كيديرها مع ليبا راكم عارفين، واللي بغى يلبسها مع بونطالون كتجي زوينه بحال او. طاي ستوندار كتلبس من 40 حتى ل 48، والثمن ديالها 150 درهم. كاين البلو، كاين الغوز. هانتوما البنات شوفوا الخيط هذا ماشي الصوفه، الصوفه كتكون غليظه والخيط كيكون رقيق. في هاد الموتيف هذا هنايا في الديزاين هنا شوفوا، ولا طاي كتلبس من 40 حتى ل 48، والثمن ديالو غير 150 درهم. كاين الكحل البنات هادو كيجيو حتى مع دوك لي كاب طوال اللي كنت وريتكم ديك خطره، هما باقيين عندي غنوريهم لكم باش تعرفوا. هانتوما مع لي كاب طوال كيجيو زوينين، راه غنوريكم باش تشوفوا. هانتوما هادو غنبين لكم هاد لي كاب الاول اللي باقيين. كيجي هذا 150 درهم، والكاب راكم عارفين 150. هذا تنوريكم الوان بوحدهم. المهم نبقاو في هذا الكحل، ها هو 150. البيج شوفوا طيب البنات حتى 48، حتى 48 50 48 مربحه. شوفوا هالكري الموطار. هانتوما هذا تقريبا دابا فيه 6 الالوان. اللي عجبتها شي حاجه تسكرينيها صيفط لنا في 066 57 24 97. ليفريزون كاينه في كازا وكاينه خارج كازا. وهذا هو اللي كاين هذا صوفه البنات، شوفوا هذا صوف كيجيو فيه هاد الموتيف هادو. شوفوا الديزاين اللي كاين في الصوفه كيفاش مخدومه، وتا اللي بغى يلبسها كسيوه مع الليبا كتجي زوينه، واللي بغى يلبسها غير او مع بونطالون حتى مع لي كولون كتجي خطيره بزاف. واللي بغى يدير لها شي سميطينه كدير سميطه، لان السميطه كتبين لك لو شارم ديال اللبسه. حتى هي 150 درهم، ولي طاي كتلبس من 40 حتى ل 48 حتى هي 50. كاين هاد اللون، كاين هاد الفيغ او. شوفوا الصوفه كتيري، شوفوا هذا كيلبس حتى ل 50 52 البنات. الصوفه حيت كلها كتعطي كتيرا ملي كتلبس. الخيط لا، الخيط ما كيتيرش بزاف. كاين هاد الموطار شوفوا، كاين نوار شوفوا، نوري زوين بزاف البنات. هذا كيتلبس كسوه وكيتلبس مع لي بونطالون. هانتوما كاين هاد اللون هذا، وهادو كلهم تقدروا ديروا معاهم هذاك الكاب اللي طويل العجيب، واللبسه كتقام عليكم جوج بياسات ب 300 درهم. اذا مشيتوا لبلاصه اخرى غتاخذوا غير بياسه وحده ب 300 درهم. كاين هاد البيج، حنا مع ولاد الشعب شي يعاونا كلشي يلبس. هذا هو اللي كاين بوردو. لكم انا كنزود لكم في هذا الفيديو لان قابلين نسدو. خليت الدراري واقفين كيسحبوا راسهم يجمعونا، قلت لهم بلاتي وعدت الناس الفيديو من البارح وما درتوش. ها البوردو، وكاين هاد البلو مارين. لي طاي دائما من 40 حتى ل 48 50، والثمن 150 درهم.
كاين الفيولي هذا الموديل هذا، شوفوا البنات هذا هايد بزاف، هذا 50 52 يجي زوين. شوفوا والكمام كيجيو مولونط وكتيفات كيجيو طايحين هانتوما، وفيه العرض. البنات اللي ما كيلبسش بزاف غير هذا مع بو ديال تحت الله يجعل البارك، راه ما كاينش شيبات عندنا في المغرب بالاخص الدار البيضاء وداكشي النواحي، مازال مراكش وداكشي كايلكس، خاصة هذا وكل مونطي وشي لكم الفوق منه. يلا هانتوما الثمن تا هو 150 درهم، ولي طاي كيلبس حتى ل 50 52. كاين البلوغوا شوفوا هانتوما فيه هاد الفتيحات، وعنده هاد القدام شويه قصير واللور كيبقى شويه طويل. البلوغوا البنات شوفوا، واخا الكاميرا ما كيعطيش الحق اللون ديال بصح داكشي اش كنأكلوا على الالوان. كاين هذا موطارد البنات شوفوا، والثمن 150 درهم دائما. هذا بلوغوا دوبل. انا كنوريكم السلعه وكنهضر بلاصه السوق باسكو باش ما يبقاوش غادي يقلبوا مازال كيفاش يقول لك هو انت لينا المحل. كاين هذا الموديل هذا البنات كيجي طايح، هذا غير بوحدو سخون، كيجي بوفون، هذا كيجي داكشي مستيلي لارج. شوفوا عنده هاد السميطه ديالته، اللي بغا يديرها يديرها، اللي ما بغاش بلاش، اللي ما بغاش يدير بانطا فراس هنا كتجي زوينه. شوفوا تا هو البنات اللي بغات تلبسو غير كسوه مع الليبا كتلبسو. هذا موف البنات، موف كلاف، تا هو الثمن ديالو 150 درهم، ولي طاي كيلبس حتى 48 50، حتى 48 50 البنات. شوفوا قداش كاين هذا الموطار شوفوا. كاين هذا الفيغ او هانتوما، اللي بغات تلبسو فريكو، اللي بغات تلبسو كسوه، اللي بغيتو كل وحده كتلبس كيف ما بغات. حتى هذا مع لي باغليضه كاين واحد الكولونه رقيقه البنات مبطن، غادي نجيبو لكم السيمانه الجايه، كيجي مع هادو خطير بزاف. هذاك كيتلبس حتى مع جلابه، تحت من جلابه مع التكشيطه وداكشي كيتلبس تحت العداد سخون بزاف، ما كتحسي لا ببرد لا حتى شي حاجه. هانتوما كاين هاد اللون، والثمن دائما 150 درهم. وكاين هذا فونسي عليه هانتوما، هذا اللون الكراميل حتى هو 150 درهم. كاين هذا الموديل البنات حتى هو يا صوفا، فيه هذا الموتيف هذا هنايا شوفوا هانتوما، كيبان لكم هذا الديزاين. كاين هنا الجن شوفوا، وفيه هاد الفتيحات هنا في الجن، حتى هو الثمن ديالو 150 درهم، ولي طاي كيلبس من 40 حتى 48 50. كاين هذا الموديل البنات كله ضفاي، هذا مدفوع شوفوا كيفاش كيجي هانتوما. هذا كحل ما غاديش يبان لكم مزيان هانتوما شوفوا، حتى هو كيجي طويل، فيه فتيحات في الجنب هانتوما، فيه فتيحات في الجنب هنايا. لي طاي كيلبس من 40 حتى 48 50، والثمن ديالو حتى هو 150 درهم. فيه هذا اللون، كاين هاد الغوز هذا ديالو الثمن دائما 150 درهم. كاين هاد الموديل هذا البنات عنده تا هو فتيحات هنا في الجنب، الظهر ديالو سام، لاطاي كيلبس من 40 حتى 48، والثمن تا هو 150 درهم. كاين البلو مارين ديالو هانتوما،
اللي فيه. ديما لي طاي كيلبسو من 40 حتى ل 48 والثمن 150 درهم. هذا فيه جوج الالوان. كاين هذا الموديل البنات خيط، هذا كيجي طويل بزاف وعريض. شوفوا كيلبس حتى 50 52 وفيه فتيحات هنايا هانتوما. شوف ديالو كيتيرا البنات. هذا مع دوك لي كاب كيجيو زوينين في اللبسه، حتى هو 150 درهم. كاين فيه هذا اللون وكاين فيه هذا الموديل هانتوما. كاين هذا الموديل البنات بقات فيها بياسه في الماغون، فيها الضفيرات هذا. ودو كلهم كانوا عندي فيهم اللوان سالاو، ولكن قلت ضروري ندير لكم فيديو. كل نهار غنبقى نقول لا تنجيب هذه تنجيب هذه، كنجيبهم كليان كيجيو تبارك الله كيفهموا لنا الموديلات بصحتهم. ولكن ما نخليكمش بلاش، اللي بعادين خصهم ضروري يشوفوا واش كاين. هذا فيه الماغون، هذا صوفا البنات وستريتش ولا ماتيغ سخونه، والثمن غير 150 درهم. بالنسبه داك التريكو العجيب اللي هو ستيل ديال تركيا هانتوما. هذا فيه مونش هنا بالكمام، وهذا لون اخر. شوفوا هذا كيلبس البنات حتى 48 50 والثمن ديالو 150 درهم. دائما هنا كيكون ابيض ولي مونش اللي كيكونوا مبدلين هانتوما. علو الاخر ديالو كيجي مع الجنس، كيجي واعر بزاف البنات. كاين هاد الكابا البنات بصديفات كيجي ترو كلاس. هذا كلاس، هذا زوين دو بوش. شوفوا وكاين البنات اللي كتلبس غير هذا مع ديك الليبه غليظه اللي قلت لكم صافي، ولا كولون رقيق اللي مبطن وكتجي اللبسه زوينه بزاف. وكاين اللي كيلبسوا مع دوك لي بوط اللي طالعين حتى اللي جونو وشي كول مونطي صافي. هذا هو اللي الله يجعل البركه. هذا البنات كيلبس حتى 48 والثمن ديالو 180 درهم. كاين فيه هذا اللون. كاين هذا الكحل هذا البنات، ها هو الكحل فيه الموديل الزواقه مبدله دو بوش صديفه نوار وفيه فتيحات هنا في الجنب. حتى هو الثمن ديالو 180 درهم. بالنسبه لهاد الموديلات البنات راه باقيين ديال 180 تبارك الله. وصل عندي وحده فيهم العدد زوينين بزاف وطلبوا مني بزاف تاع الناس. تحيه كاع الكليانات اللي جاو عندي كلهم كنشكرهم، اللي عيطوا عليا واللي كوموندو عندي السلعه وصيفطتها ليهم واللي جاو ليها. كاين هذا كري، كاين غوز، كاين بوردو، كاين هاد اللون الفضيله، كاين بلو مارين، هذا كاين كراميل. وغيجيو اللوينات عاوتاني اللي باقيين كلهم غيجيو ان شاء الله من هنا الخميس ولا هذا. دابا غادي ندوز لكم لي كاب اللي طوالين بحال هذا الموطار هذا. هاد الموطار ديال البنات راكم عقلتوا عليه وريتو لكم. هذا ما فيهش لي بوش، وهذا ماشي هو الموديل اللي كان فيه السمطه، هذا ما فيه السمطه. هذا البنات كان داير ليه 180 درهم، كان هذاك هو الطويل فيهم. دابا درنا ليه 150 درهم. هانتوما فيه هاد اللون هذا موطار، فيه النوار هانتوما. طويله البنات بزاف هذا.
ولا ماشي كيتجاجا في الارض باش نكونوا فاهمين. هو المهم طول من داك اللي فيه جيوبه. هذا بوردو هانتوما. كاين هذا اللون هانتوما. إذا عجبتها شي حاجه تسكرينيها صيفطنا 061 57 24 97 مركز واحد هذا. كاين بلو مارين هانتوما. اللي بغى يدفع في هاد البد. وكاين هاد الكري فونسي هانتوما. كاين هاد الكري هذا فيه بزاف تاع اللوينات البنات، هو كلهم زوينين هانتوما. وكاين هاد الكري كلار. كاين هاد البيج هانتوما. محمد هكا هادو بالنسبه اللي فيهم البوش البنات. هادو هما اللي فيهم البوش، فيهم الموف وفيهم هاد اللونين. جوج الالوان اللي بقاو فيهم هاد الساعه اللي لقيناهم غادي نجيبوهم، لان باقي بزاف الناس اللي طالبينهم ليا. حتى هما 150 درهم، ولي طاي ستوندار كيلبسوا حتى 48 50. كاين هاد لاغوب البنات هانتوما. هادي فيها الخيط، هادي كتلبس حتى ل 50. شوفوا العرض اللي فيها حتى ل 50 البنات. كتجي صوتي مع لي بوتين، كتجي زوينه بزاف في هاد الموف. لا ماتيير ديال الصوف. كاين هاد اللون هذا هانتوما. الثمن ديالها 180 درهم. كاين هاد الغوز هذا موديل اخر البنات، ماشي بحال الاول فيه الحزام. هذا ما فيهش. حتى هذا مع دوك لي كاب كيجيو زوينين في اللبسه، اما قصير اما طويل اللي بغيتو. انت كتجي شويه لاصقه هانتوما. هذه البنات كتلبسها 48 50. 23. بالنسبه لي زونسومبل باقي هاد اللون. هادو البنات ديال 200 درهم. باقي هاد اللون. باقا وحده في هاد الغوز بيبي بالنوار. بوردو. هاد الفير وليتها خطيره من البنات. كاين هاد الموديل السامبل بقى فيه البلو. بقى فيه البوردو موطارد سمحوا لي. هاد اللون معتدله. راكم عارفين هاد الموديل دو بياس كنزرب عليكم. خاصني نمشي. كاين هاد البيج. كاين هاد اللون. كاين هاد اللون هانتوما. بالنسبه لهادو البنات هادو ما فيهمش التحت ديالهم. هادو جاو بلا التحت ديالهم. هادو 180 درهم. فيهم هاد اللون هذا كحل. وفيهم الكري. بان لي انا شي واحد لبسو في الدار. هانتو والكري هذا. بالنسبه لهاد الموديل هذا عرفتي هاد اللون البنات راه نجبدو لكم حتى هو لا ما يبانش ليكم. هذا بقى فيه البيج بالكحل.
ها هو هذا معروف. هذا هو الكاب العجيب، اي وحده كتلبسو كيجي قد. واخا تكون مع شحال كتلبس 54 البنات جا قد، جاو قيسوه وخداوه على هذا العرض اللي فيه. ها شوف. وتحيه لحسنه، كيقولوا لي تيجي تقولي لا بغينا هذاك اللي لابسه حسنه، هذاك اللي بدات به حسنه هو اللي بغينا، هذاك اللون اللي بغيت حسنه. ايوا هذا هو الموديل ديال حسنه، هو هذا. ها هو الثمن 150 درهم، ولي طاي كيلبس حتى هذا البنات كيلبس حتى 54. هذا شوفوا قداش الظهر ديالو، شفتوا هذا كيلبس حتى 54 وغير 150 درهم. كنتمنى تكون السلعه كلها عجباتكم. اللي عجباتها شي حاجه تسكرينيها وتصيفط لنا في 61 57 24 97. اللي بغى يجي عندنا المحل حنا وريناه لكم، شرحت لكم كيفاش. واللي بغات تعيط في التليفون وما عرفاش تعيط ليا نصيفط لها الدريه يجيبها للمحل. واللي جا ولقانا ما ديناش البال ولا شي حاجه، ولا لقانا عندنا زحام يسمح لينا. واللي جا وما لقاش داكشي اللي بغا يسمح لينا حتى هو، لان دائما السلعه كتجي وكتقاضى. هذا هو اللي كاين. باقي لي هذا الموديل ما وريتوش لكم. ها انتم البنات هذه قداش في العرض، 180 درهم. فيها تفتيحات هنا في الجلد. ولي كولون البنات راه عندي حتى 54. يعني لي كولون كنقول لكم عندي حتى 54. انا غير السول باغا ندير ليه فيديو خاص باش تشوفوا فيه الجين وفيه لي كولون. هانتوما هذا صوفا البنات كيلبس، هذا كيجي اوفر سايز، كتلبس حتى 54 والثمن ديالها 180 درهم. كاين هذا اللون كنت غادي ننساها، وكاين هذا البلوغوا، وكاين هذا اللون. ثلاثه الالوان اللي فيها الثمن ديالهم 180 درهم، ولي طاي حتى 54. بالنسبه لهذا الكاب هذا البنات بزاف الناس اللي طلبوه ليا، عاد غنتسناو باش يجي عاوتاني. هذا زوين بزاف كيجي في اللبسه، خطير. هذا كيلبس 54 56. المهم بقى فيه غير هذا اللون، بياسه وحده اللي بقات 180. وملي يجي ان شاء الله غندوزو في الفيديو باش تيبان لكم. ها كاين هذا الكابيشون، هذا زوين بزاف. هذا كيلبس 48 50. الثمن ديالها 150 درهم. هذه وحده اللي بقات في الكري، هذه غديروا لها كولون في النوار، غنعطيه لكم غتجيكم اللبسه ناضيه. كنتمنى يكون هادشي يعجبكم ولا يخطيكم، وبارك الله فيكم. وكنشكر عاوتاني حسنه الشوب، الله يحميها الوالدين وبارك الله فيها. وكنشكر الكليان ديالها كاع اللي جاو عندي، وكنشكر واحد الناس خافيين عندي اللي كيعاونوني حتى هما. كنشكر الدراري اللي خدامين معايا كاملين والجيران ديالي وكلشي، وبارك الله فيكم واعانكم الله. تهلاو في راسكم.